يهديك، الله يهديك، الله يهديك، انا جابوني رجليا. الله يهديك، الله يهديك، الله يهديك، يهديك كاميرا خفية. بندرلو بندرلو. الله يهديك، الله يهديك، الله يهديك، يا المسكوت واش درت فيا. الله يهديك، الله يهديك، الله يهديك، يهديك كاميرا خفية. قرقبلو قرقبلو. هوجا هوجا. نوض نوض نوض. الله يهديك، الله يهديك، الله يهديك، انا اللي جيتكم بالنية. الله يهديك، الله يهديك، الله يهديك، بلا تيفي تتفرج فيا. يا مسكوت حرام عليك، واش درت فينا؟ ربي يهديك. الله يهديك، الله يهديك، الله يهديك، يا المسكوت واش درت فيا. الله يهديك، الله يهديك، الله يهديك. السلام عليكم. السلام. انا ماشي طبيب، انا صاحبك. وشكون؟ واش ها شوف فيا باش تعرفني، واش بيك؟ وليد حومتي. دور لاباس. وليد حومتي شمس الدين يوسف. كاين واحد تليفون عليك. نوضني وليدي، نوضني. هيا نعاود يوسف ينوضك. نوضني، اعطيني كويس بقى، اعطيني كويس بقى. وليد حومتي. كيف حالك؟ كنت جاي لك بالجمعة، تليفون لي واحد صاحبك مانيش عارف شكون، قال لي باش نجي نديك تشوفو، اللي ما جانيش قعدت حتى المغرب وانا نستنى. عطيني نقرا شوية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا، قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا، قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا، بسم الله أرقيك والله يشفيك من كل داء يأتيك، اللهم اشف أنت الشافي شفاء لا يغادر سقما والشفاء بيد الله. بسم الله. شرب باليمنى، باليمنى. احكي لي وش بك. الحمد لله. راه نصيد. ايه. عادة. أنا حياتي كاع بالصغر أنا نصيد. ايه تحب البحر وتحب الخلوي وتحب. أنا ولاد البحر. ايه صرنا زايدين في البحر الصابلات. الصابلات. ايه. انا تا كنت نعوم في les deux bassins وجا مورايا الشايب وكليت الكوكوز بازاليسي وطلقت النوريات. ودوشنا. ايه ودي علاش فكر فينا انت؟ دوشنا في الشعلة، ندوشو في الشرشار. نعاودك بانا. قلت لك كنت في الصيادة، أنا نروح نصيد. بيت الصيادة وحدي كيما هذا. مانيش عارف شغل، ما فهمتش، زاد عليا الحال تما، شغل اختي التربة. وين جاتك؟ هنا قول لي ولا هنا؟ هنا هنا هاد الجوايع. ماشي هنا. لا لا هنا. هنايا. هادي. هنايا. هادي هنا. نعم. هنايا. حسيت شغل شو ضربوني؟ شو ضربوني؟ ضربة. شغل دبزة. هذا ليس علاجه الطيب. لم يعالجوه بالدواء والتكتل. لا هو شوف لي بروفيسور. لا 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 علاجه ليس الطيب. شوف تشرب حاجة. ما تحاسبك شيخ. ولا زاد هذه حاسبتني كوليس. ما تحاسبني ما والو، علاه تحاسبني؟ تصور يوم القيامة يبعثك ربي ويزيد خرج قرعة والطعام يحاسب والجي يحاسب. حنا لو كان يحاسبونا غير والدينا ندخلوا جهنم. الباقي خليني نقرا لك شوية واش عليه؟ معليش. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. كيف تحس روحك؟ تحس قلبك ينحش شوية، ينعصر ولا يتعصر؟ بدا يتنمل، تحس تنمل وشوية فشله. هيا حتزيد وجد روحك. ها هكذا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفذ كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي. أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. زادت عليك هذيك القبضة هذيك. هاي تطلع. هاي تطلع، هاي جايتك هكذا. هاي تطلع. فيها شوية فشلة ولا ما فيهاش؟ كاينة. تحس يديك حين يطلقوا ولا يتقبضوا هكذا. لا لا. وصلت لقلبك ولا مازال؟ مازال. نزيدوا نوصلوها لقلبك حتى كاع هذا. هذا من جنون البحر، هذا الذي أصابه، هذا من جنون البحر، يزول ويخرج وتولي كما كنت. إن شاء الله. ويتحرك بإذن الله. وأنا ما جيتش اليوم من الناحية، بصح دوك نبعث لكم كوموندوس اللي يديرها فيه. فهمت؟ بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. كيفك تحس روحك؟ اهدر معايا، اهدر معايا، قل لي اهدر معايا. لا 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 تفعل حاجة، لا تفعل. راني نحس جنابي. ايه؟ جنابي راهم يتزيروا عليا. راهم يتزيروا، والقلب تاعك؟ هاو لاباس. هاو لاباس. والنملة اللي كانت في رجلك راحت ولا راحت؟ راحت. سيزول ان شاء الله ما بك ان شاء الله، لا ينفعه. واش ناوي دير؟ باش نكمل نخدم معاه الحاج. خلاص كمل نخدم معاه. انا جيت نزور صاحبي، واش راح تخدم؟ شكون انت؟ البارح خدمت معاه في الليل وخدمنا مع الامام عبد الحميد. لا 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 ينفعه، لا ينفعه القرآن. يوسف، هذاك الامام عبد الحميد. يوسف او خلص وراح. يوسف، شكون هذا؟ هذا اللي عيط له انت يا شيخ. انا عيط له. ما كانش على باله، ما كانش، ماشي هو اللي عيط له. ماشي هو، انا عيط له. ماشي هو اللي عيط له. حبيتو تهبلوني؟ لا لا ماشي انت، ماشي انت، ماشي انت، اللي راهو داخل هو اللي عيط له. فهمني برك، قول لي هالبلدي علاه واش جاي ندير هنا؟ هذا نحيلو. واش نحيلو؟ هو اللي طلبوه. نحيلو هو اللي نحيلو. لا لا لا، القرآن فقط. يا اخي الشيخ هذا ماهوش حرام هذا. لا انا ما قلت، اسمح لي قلت حرام، انا نقول لك هذا لا ينفعه يا اخي. خلينا نخدم له كي يولي كيما. لا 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 حول لا لا تصدعني، يرحم والديك، ما كان لا تصدعني. انت حاب تعالج ولا حاب تعطيه نعالجو؟ المهم انا خليني مع صديقي لحظة، انا جيت نشوف انا هذا حبيبي وكاع، وانا ما تفعل شيء، ما دام انا هنا لا تفعل شيء. انت عيط له صح؟ انا عيط له. عادي، انسان ماهوش عارف، ما يشفاش، وخلق الانسان ضعيفا. انا حبيت نخدم باش نروح ثاني. سبحان الله العظيم. يا اخي من اين جئت بهذا العلاج؟ من الجلفه. واين ثبت بلي هذا البندير يعالج؟ لنفترض رجل وش به يعني؟ هذا راهو به المس. به مس، واين ثبت ان المس يتنحى بالبندير؟ واللي باش نولي كيما انت، انا اللي حاب نضرب بالبندير. عطاوها لي جدودك. عطاوها لك جدودك. جدودك. الله يهديك. والشيء اللي عطاه لك ربي وسيدنا رسول الله الخليل. ربي وسيدنا رسول الله علمنا بان المس يزول بالرقيه الشرعية اللي هي كلام الله. وخلاص. لما تضرب له البندير، اسمعني، واسمك انت؟ عبد الحميد. سي عبد الحميد، لما تضرب له البندير، نفترضوا انسان مسكون، نفترضوا هذاك الجن الذي فيه هو يبدا يخلوضه باش يبدا يتخبط. انت لما تشوفه يتخبط انت تعتقد بلي البندير وداير المفعول تاعو، هو هذاك الجن باش يخلي هذاك الرجل يعتقد في هذه الطريقة فقط، ما راح يخرج له، ما راح والو، ولا ينفعه هذه المسالة، لا ينفعه الا القران. اولا انت تصلي؟ نصلي، كيف ما نصليش؟ انا اسالك يا اخي، انا ما نعرفكش. اليوم انا نسقسي فيك، انا ما نعرفكش. نعم نعم. صلي الان، متوضي؟ درك راني متوضي. راك متوضي ولا توقفت مالا؟ علاه ما جاوبش بسرعة؟ راني متوضي باش نشوف ولا شفيت ولا ما شفيتش. الرقية الشرعية هي بالقران الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. تحس دمك أو يغلي ولا؟ أو يغلي. أو يغلي ويغلي، خاطر قادر أنا، أني مانيش، أني نمشيك بالعقل، أني قادر نوصلك تولي كاع تتخبط، ولكن بالعقل، فهمت؟ الرقية لا يأخذها الإنسان مرة واحدة، الرقية لا تأخذها مرة واحدة لأنها قادرة تأذيه. خلاص خلينا مع الرقية وكاع، لاك لا باس دوكا. كيف حسيت روحك؟ لا باس. أنت راك تتحكم في روحك، ولما تسمع القرآن علاه دمك يبدا يغلي. تماك تولي incontrôlable. خليني نعاونك فيه الشيخ شوية. لا ما تعاونيش انا، خليني ما تعاونيش يا اخي. ما افهم. تصدعنيش يرحم يا والديك. انت لا تعرفني، انني كنت لطيف معك يا اخي لانك في دار الناس. لا تفعل هذا ولا لا. شكون جابك؟ شكون انت؟ شكون تليفون هذا؟ يوسف. ويقول انا. اني اسمع، هاك شد عليا واحد الهاتف، اتصل به قول له من طرف الشيخ يدبر راسه يجي له غدوه، جيبوه انتم دبروا لسانكم، فهمت؟ تقدر تبعت واحد سيدي بن عباس. مازال في الحومه ساكن. مازال يدير البابور حبس يا اخي، يا سبحان الله. يرحم والديك. روح باش نروح. يرحم والديك. خليني نسقسي خويا. توقف. البارح خدمت مع امام منور كيما انت الله. ما تخدمش انا معايا، ماشي امام منور. خلص وراح، انا ماذا بيا لو كنت نكمل معاه يخلص. لا تفعل هذا، لا تفعل هذا. وش بيك؟ راك تفرض علينا وجودك. لا، خليك من بندي هذا، خليني نروح بدبر راسك. انا ما خليني باك ما ديهاش قدامي. وش هكذا وش نبداو نجذبوا؟ روح سيدي بن عباس للشيخ الشنفار، راقي سني، انا رحت وشفته على كتاب الله وسنة رسوله، يسقمك تجي مليح ومن بعد نروحوا انا وياك نصيدوا في البحر، فهمت؟ ان شاء الله ان شاء الله. راك مليح دوكا؟ ريح. ربي يحفظك، انا لازمني نروح والله. ريح ريح، انا نقصر معك زوج دقائق. شحال راك تسال؟ توحشتك. بقات لي 3 ملايين برك، 3 ملايين. 3 ملايين. اسمح لي، 3 ملايين هذه تاع واش؟ شنو 3 ملايين؟ تاع الدواء. تاع هذا الدجل والشيطان راك داير فيه، راك قاعد تخلص 3 ملايين، ماكش خايف ربي سبحانه؟ وين على 3 ملايين هذه؟ يضربوا البندير يقولوا 3 ملايين، انا في عرس انا ضرب فيها البندير. حسبنا الله ونعم الوكيل. دا 7 ملايين الامام. امام الله يسهل على هذا الامام هذا الدجل في كل مكان. امام 7 ملايين 3 ملايين داوود السيد. حسبنا الله ونعم الوكيل. عمري ما كنت نظن بلي نتلاقى بك هكذا. شنو هذا تاكلوا في دارهم؟ واش ضربوا البندير؟ البارح العجوز تاعو عطينا لها 4 ملايين هو دوكا. لا حول ولا قوة الا بالله. يا شيخ انا البارح شنو النافق هذا؟ داوي الجن بالنافق راح يزيد. انا جدي سيدنا رسول الله، انا دمي فيه دم سيدنا رسول الله، ينتهي نسبي بسيدنا رسول الله. عمري ولا خطر ببالي يجي مسلم يقول باللي نداوي واش بالدواء؟ يعني بخات له الدار، بخارك جيب لي دوك نافخ بخارك الدار. وهذا البخور او يزيد يجيب الجن، اذا كان جن او يعيط كاع الدشره تاعو يقول لهم روحوا لهذيك الدار. لا حول ولا قوة الا بالله. راني نبعث لك تليفون تاع الشرفة تقول له من طرف شيخ شمس الدين قال لك مستعجل، انا دوك نبقى تليفوني له باش يجي تشوفه هكذا. ان شاء الله. ابشر خيرا ان شاء الله. معليش حبيت نسنتر لك شوية. لا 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 ما تسنترليش، انا ما قبلش البندير تسنترلي نتايا، لا لا ما تسنترليش، هذا البندير خليه يرتاح. الله يحفظك. هيا ديرنا تصويره، تصور انا وياك، اقعد اقعد اقعد. ديرنا تصويره. ما تجيبش القطعة لهنا، خليني انا وياك. انا مليحة، تبعث لي وحده. انا كل حال يا شيخ كنت تحضر النص. نعم. حبيت نقراه لك. يا قرا لي. الله يهديك، انا اللي جابوني رجليا. الله يهديك الله يهديك، هذه كاميرا مخفية. يا الله. شوفنا نحبوا بزاف. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. أنا نريدك فرحان كي راك فريح ماشي صح. أنا جابوني رجليا، الله يهديك الله يهديك الله يهديك، هذه كاميرا خفية. بندرلو بندرلو، الله يهديك الله يهديك الله يهديك، يا المسكوت واش درت فيا؟ الله يهديك الله يهديك الله يهديك. رمضان مبارك. الله يسلمك. وكل عام وانتم بخير، وان شاء الله راكم استفدتوا. هاي بانت رقيه من البندير. الحمد لله. هذاك هو الصح. احنا الشعب واستفاد. احنا باش نجوزوا هذه الرسالة هذه. ولي نحمد ربي يمزي ربي مشيت بالحق، لو كان لعباني بليز وحبيت نتقاسم انا كارثة هذه صارت. الله فيك. تقول لي البارح الامام صرات ناضوا ليه حبوا يضربوه. صرات قتلوني. يا الهي. وهذه رسالة باش على الشعوذة. لا حول ولا قوة الا بالله. لا لازمني 4 ساعات باش نأذن. ولازم. الله يهديك الله يهديك الله يهديك، انا جابوني رجليا.